بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تحصيل سنكم برزنا على خير لندي ولو كلي ترى سيو تدري ما كان مدرسه خاصه شكايه اذا بيت لندي ولو ترى ضروري بكره هذا بقى اللي كفوت انت هذا زي بالضبط ويوم ذاك مدري مسلي هذا بقى اللي كفوت انت اذا كم رود او وزير كلمه فلانت تشكر تشكر كاوا زدت ان طلق وزير كلمه فلانت ضروري كمشان غوري بما وايد ولا فيديو شما وزير كلمه فلانت وروني كمشان غوري وكان نغوري كفوت كاوا سيكوا مش كان نغوري لا يزوكا لا يفهم يزوكا يزوكا تعال كلام تبع تبع لا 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 زنن زنن اصلا انت ثانيه تريد مشي ده مو هيك طبيعي فكري هذا مو ورد تريد ملك يلا فرش نيبه بالك مو لك خلك تبدي بتشي لو كده تسوي سوي تمشي ما اصلا انت تريد تشوف كده تجي تريد كل كل عاش يقول هو اصلا انت شنك انت طول انغول تقدر راندين غول تقدر تكون تكيد انت غول تكون كل ده فتش لك وتكلم ولا تصل ما خلاص دي طبعا انت داوغ